على مشارف المدخل الرئيسي لمنطقة البرنوسي أحد أقدم الأحياء الشعبية بمدينة الدار البيضاء، يصادفك منظر أحد المقابر هناك، مقبرة ضريح الولي الصالح سيدي البرنوسي. هذه المقبرة والتي تعود لسنوات خلت قبل إعمار ساكنها، بحيث لم تعد صالحا للدفن منذ سنوات. منظر أشجار النخيل والنباتات العشوائية المحاطة بالأزبال والأتربة المترامية هنا وهناك، في غياب تام لمسؤولي مصلحة النظافة بمقاطعة البرنوسي. هذه المقبرة والتي كانت فيما قبل هي المكان الوحيد للدفن بالنسبة لساكنة البرنوسي والنواحي، اليوم يطالها النسيان والتهميش من طرف المسؤولين على إدارة الشأن المحلي بالمنطقة. فإلى متى سيتحرك المسؤولين بمقاطعة البرنوسي؟ وأين هو دور الجمعيات المنخرطة في مشروع برنامج أوراش؟